السلام عليكم، مرحبا بكم في درايف ويت ساد. الوغ اللي ما كيعرفنيش سميتي عثمان كيعيطوا ليا ساد. كنموت على الطوموبيلات بحالكم، داكشي علاش كنحاول نبارطاجي هاد لا باسيون في لاشين ديالنا. ما تنساوش تابوناو، ديروا جيم وديروا كومونتير. اليوم واحد الطوموبيله واعره بزاف. منين البروبريتير صافت لي تصاور حاجه وحده قلت هي واو اللي غنوريها لكم دابا. هادي اودي اس 6 ديال 2020 يسموها الدراري. هاد الطوموبيله كاينه وحده في المغرب، وحده ما تلقاش بحالها. بون نسكت نخليكم تشوفوا هاد لابوتي تبارك الله. غنوريكم لي ديتاي ديال هاد لا اس 6 حيتاش مختلفه على لي اس 6 عاديين. اول حاجه هاد لا فاس افون تري اغريسيف، فيها ان باك ستيل نوار دونك كلشي كحل. لو بار شوك اس لي ديتاي كاملين كحلين. شوفوا هاد لا كالونطر شحال واعره حتى هي بالكحل، فيها لو لوغو اس 6. هادو سي لي رادار ديال لي زيد على كوندويت، حيت الطوموبيله عامره بلي تكنولوجي. هنا عندنا دي فو فول ليد سميتو ماتريكس ليد اتش دي بلا سيناتور لومينوز بحال ديال لي اودي ار اس 6. شوفوا دو بروفيل شحال واعره. اول حاجه كتبان لكم سي هاد لي جونط تبارك الله 21 بوس اون اوبسيون. شوفوا لو ديتاي كلشي في لي ديتاي. اودي سبور لي زيتريي حمرين تا هما اون اوبسيون. هذا سي ان فريناج بيرفورمانس باش الطوموبيله كتفري مزيان. كيعجبوني هاد لي ديتاي ديال اودي سبور اون الومنيوم، ما جاوش كحلين. كتعطي واحد لا بتيت توش غاديين مع لي جونط. اللور ديال الطوموبيل هاد لا فاس اريير قبيحه انيرفي. واو تبارك الله، واو واو. هاد لي فو فول ليد. هاد لا باند كامله كحله داخله في لو باك ستيل نوار لوغو اس 6. هاد لي 4 سورتي ديشابمون فان ديفوزور سبور. كي جاوكم هاد لي 4 سورتي واعرين ياك، ولكن حاجه وحده لي دوماج سي كو سي دي فيك ماشي فري. لي زيشابمون مخبيين لتحت، ما عرفتش يبان لكم كومسا. ما عرفتش علاش اودي مرسيدس كيخبيو لي زيشابمون كومسا. اللي يعرف يقول لي في لي كومونتير. دابا غندوزو لو موتور. هاد لا اس 6 2020 فيها في 6 توربو ديزل. الوغ هاد الطوموبيله مازوت. هذا سي ان كاش مي تبارك الله زوين افيك لي بتي ديتاي حمرين. هاد لو موتور فيه 350 شوفو و 700 نيوتن متر دو كوبل. شوفوا لا سيناتور لومينوز. الوغ غير كتحل الباب واو تبارك الله. اول حاجه كتبان لنا سي هاد لو لوغو اس ديال لا اس 6. يشوفوا الباب. الوغ عندنا كوير نوار الومنيوم الكانتارا كوير روج فاغن اولوفسن من احسن لي سونو. دونك غير في هاد لابورت اودي دارت احسن لي ماتيريو اللي كاينين في المارشي. يشوفوا هاد لي سياج، شوفوا شحال واعرين. هادو سي دي سياج اوبسيون سبور بلس لو لوغو اس ديامونتي. واو شحال واعرين. الكتريك بيان سور. فولون كوير. هنايا لو لوغو اس مي بلا فيرتوال كوكبيت. هنا كتلقى لي كونتور ديال الطوموبيل. تقدر دير بليزيوغ افيشاج، تقدر دير جي بي اس كامل، تقدر تقسمو على جوج اللي بغيتي ديرو هنايا. هاد ليكران، هاد ليكران اللي الفوق فيه لي مود دو كوندويت، فيه لو منو. الوغ il est tactile et ملي كتبرك كتحس بلو بوطون. هنايا عندنا لا كليم لي سياج. هادي فيها كليم 4 زون حتى لي لور لي باساجي عندهم لا كليم ديالهم. هاد لو لوفيي دو فيتيس تبارك الله زوين بزاف. فيه اون بواط تيب ترونيك 8 رابور. دابا اش نديرو؟ نديماريو نديرو ان تور ونشوفو واش هاد الطوموبيله لي بويسونط، واش كتجبد، واش كتعفط، واش كطير، واش كونفورتابل في المدينه. نتوما في لي كومونتير غتقولوا لي كي جاتكم. يلا بسم الله. مرحبا بكم في لا اس 6 2020
كيف قلت لكم كاينه وحده في المغرب. الوغ ملي كديماري دي ما كيتسمع والو. انا مولف كنسوق ديزل، هذا ما تتسمعوش. خصكم تعرفوا ان بو ليستوار ديال هاد لا اس 6. هاد لا اس 6 سميتها سي 8 ديال 2020، خرجت en 2019 باقا جديده. لا فيرسيون اللي كانت افون سي 7 كان في 8 توربو، لا سي 6 كان في 10 ديال لامبورغيني. الوغ انا ما فهمتش بزاف علاش اودي خرجت هاد لا اس 6 ديزل ابري، سورتو ابري لو ديزل جيت، المشكل ديال فولكسواغن avec les moteurs ديال المازوت. ولكن en 2019 و 2020 فولكسواغن و اودي ولاو كيخرجوا ديزل دي في 8 بحال اس كيو 8 بحال تواريك جديد en في 8. اي اودي دارت هاد لي موديل اس بحال اس كيو 7 اس كيو 8 اس 6 كاملين en ديزل. هذا في 6 توربو 350 chevaux 700 نيوتن متر دو كوبل، 700 نيوتن متر كدير 0 à 100 5 سكوند. دابا حنا en mode confort، سي سوبل. الطوموبيله كتحس بها باغا تري تري نيرفوز. عندنا une boîte automatique 8 rapports سميتها تيبترونيك، تري ترانكيل تري كونفورتابل، ما كتحس بلو باساج دو رابور. اي غير كدير مود سبور لو باساج دو رابور كيدوز دغيا، كتولي انيرفي. شوف كتولي معصبه باغي غير طير. هذه كنسميها انا صاروخ ديال لوطوروت. لي 5 مود دو كوندويت، هاد الانديفيدوال بحال سور ميزور، انت كتختار واش بغيتي لا بواط تكون بشويه، واش لو فولون يكون خفيف وداكشي. ملي كتكون مود كونفور لو فولون كيكون خفيف بزاف. الطوموبيله تري كونفورتابل، فيها دي سسبونسيون بنوماتيك. الطوموبيله كتفلتري الطريق، الا كانت شي حاجه صغيره ما كتحسش بها. اي اون بليس 21 بوس، نورمالمون 21 بوس، حاجه وحده صغيره كتحس بها، هذه ما كتحس بوالو. لي باساج دو رابور كيدوزو دغيا، هذا الشيء كيعاون لا كونسوماسيون تهبط. باسكو مخصناش نساو ان لافونتاج ديال هاد لي موتور مازوت هو لا كونسوماسيون اللي كتكون ناقصه. الوغ شوفوا تخيلوا معايا 350 شوفو، لا كونسوماسيون موين ديال هاد الطوموبيل اوتور دو 8 9 لتر، اي في لوطوروت كتهبط حتى ل 6 لتر و 100. اي تقدر ان بلان توصل حتى ل 900 1000 كيلومتر. ولكن كاين واحد لو بادج اللي كيبدل كلشي في الطوموبيل، هو لو اس اي اودي. الوغ مود ديناميك، الفولون كيتقال، لي سسبونسيون كيقصاحو. نجربو من اكسيليراسيون. واو فريمون الدراري كطير هاد لا اس 6. ما عرفتش كتسمعوا ملي كدير لو مود ديناميك، لي زيشابمون كيولي فيهم واحد الصوت، واخا فيك ما معيقش، دونك كيبقى زوين. اي هاد الطوموبيله فيها واحد لا ريبريز. حنا دابا en 5e باليت، 2e كيك داون. واو اي لو باساج دو رابور ما كتحس بوالو. كاين واحد لافيشاج تيتوت مانيفيك دودان. واو الدراري ملي كتكسيري القدام ديال الطوموبيل كيطلع كيدير بحال هكا، بحال شي طياره. قلت لكم صاروخ الطوموبيل، صاروخ تبارك الله، واعره بزاف. دابا غنديرو لانش كنترول، كتمشي درايف سيليكت ديناميك، كتحيد لو اس بي اون مود اس، كتبرك مزيان على لو فران، كتبرك ماكس. واو هاد الطوموبيله غامره بلي تكنولوجي. خصكم تعرفوا كانها كتسوق بوحدها، كتقدر في لوطوروت تطلق لو فولون تمشي بوحدها. كاين لافيشاج تيتوت هنا، كتشعل لو ريتروفيزور الا كاين جاي شي واحد، لونغل مور، لاين اسيست الا كنتي غادي وبديتي كتمشي على الخط كترجع بوحدها، ولا كدات سوني. تبارك الله تري تري بويسونت. ما عمري شفت هاد لا بوليفالونس في ان ديزل. الوغ خصكم تعرفوا الثمن ديال الطوموبيله جديده، ما تنساوش كاينه وحده في المغرب 120 مليون كتسوى الثمن ديالها. ما تخافوش الضريبه ماشي 2 المليون ولا 20 000 درهم. الوغ هادي الضريبه ديالها 6 000 درهم، حتى سي ان في 6 ماشي بحال لي اس كيو 8 وداكشي. اي لا كونسوماسيون ما كتكونسومي والو. الوغ
غنشكر بزاف لو بروبريتير اللي خلاني نسوق هاد الطوموبيل. الوغ غنقول لكم شحال عندها في كيلومتراج، فيها 1090 كيلومتر. الطوموبيله باقا جديده، دونك ميرسي بوكو، الله يحفظك. قولوا لي في كومونتير شنو اللي عجبكم شنو اللي ما عجبكمش. ما تنساوش ديروا ابوني، ديروا لايك. ها هو انستغرام ديالي صافي دابا. غنقول لكم ا تري بيانتو ان شاء الله.